كتستناني. عند بالك كتسناك شي حاجه هائله ورائعه، القنطره الشهر الاول كيدوز زوين، الشهر الثاني كيبدا صافي كتولفوا بعضياتكم. العام الاول شرف ماما شو صدق شرف صافي غير سالي الكونفينمون فا نيويورك، نمشيو واحد 10 جوغ. لا بالك غتكون الخدمه صعيبه صعيب، خليتها تكون اون بيريود باس. سو ني با ان اكومبليسمون بوتا. لا في المغرب راه قلتها لكم ديك المره، راه تكون ضربتي اعلى الدبلومات اذا وصلتي ل 28 ما تزوجتيش اللي كيشوفك كيتحسر عليك. قاريه قاريه تيقرا تصلح بلا راه كتشد 5 مليون في الشهر وفنه، وليني مسكينه المكتب والو، مسكينه ما عندهاش الزهر. تخيلوا ما مجوجاش كيقولها ما عندهاش الزهر، هذيك هي اللي عندها الزهر، هذيك هي متبت الزهر. قاريه مزيان، ضاربه صالير د الفريع، شاريه طوموبيل زوينه، شاريه شي بريطمه، مدخله فليسات فين ما تبغي تمشي فين ما تبغي تسافر. تبغي تفيق مع 9 تفيق مع 12 نهار الحد، الله تمشي للحمام تمشي للحمام، دير نتفليكس دير يوتيوب دير اش بي او. الله لا نوضينتي باش يتسمى عندها الزهر تزوج بشي كيدار، اكيد غادي يكون كيدار يعني وحدها في الشحال غطيح في ولد الناس. ولكن لا هي مسكينه حيتاش عندها بوكو دو بال شو خصها طيح في شي كيدار اللي غادي يحرم عليها داكشي كامل اللي دارتو باش قرات ووصلات، غيضربوا لها في الزيرو، تولي مسكينه تفيق نهار الحد تقفقف حبيبه تفطر. لا بغيتش الليمون، لا بغيت عصير البومبلوموس، ما كاينش بومبلوموس تجيبو من اسيا، لا سيري انت جيبي ستوب. وعادي مشيو تغداو عندهم نهار الحد ومعاه هي معقده ومقاريه بزاف، خصهم يبينوا لها بان ولدهم راه احسن منها، واخا هي قاريه مزيان وكتخلط فيغ فوت من الاخر. دينا او كونترير تو في بارتي دي شانسوز الحمام وتتفرج في نتفليكس. الله الله تخيلوا معايا، شوفوا انا راه قلت لكم نقول عليك ما يجيب لك دواسه، ما تجي متصدعك، ما تجي مشاكلهم، كيجي بعدا كتجوجي براجل ديجا كتجوجي بيه وفاميتو بمشاكلهم ودير ليه الخاطر، وعاد جايب شي عقده نفسيه عمرو ما دوز عليها عند شي طبيب نفساني. اوف ناري، وعاد يبدا يطلاشا، ها هو حزق حداك بالليل خنزك، ها هو كيشخر الصباح يتفشش عليك وانت باغي على من تفشي كنتي باخر، عاد يقول لك لا انا ما بغيتش لابون تجي نهار السبت ونهار الحد، جونغي دو غيستي سول افيك ما فام، على اساس ديك السول افيك ما فام تتبرعي فيها النهار وما طاوتي مرة تبرعي فيها ما والو، عندك نص ساعه وتنوضي تقعدي تقفقفي. شوفي الا تجبتي شي تجبيده مزيانه ويسالي ويقول لك طعيمي، انا بدا كتسطيني علاش الرجال فيهم هاد القاعده ديما خصو يسولك اسكو تو ايمي، دي فوا تو نيم با، دي فوا سي با سا، سوفون وخصو فهمتي، وخصو وتقولي ليه وي سيتي جينيال. علاش العيالات المزوجين واي دابا تزوجت 3 فوا ياك، خليو غير هاد الشفر عندكم مشيش بعيد اللي بغى يمشي بعيد شغلو هذاك. ربي علاش هاد السؤال، هاد العقده الجنسيه عندهم خاصو ديما يسولك تايمي بيبي. والحمار سي جي ايمي وبا ايمي راه تبان لك في كمارتي اولا، وإلا حسيتي بان عندك الشك سيكون عندك الحق، وبلا ما نحرجك بلا ما تحرقناش بقى ما تحرقناش عزيزه لهم احراج وانا ريسكتينا. والله هذا المشكل هذا في العلاقات الزوجيه وحق الله الا سي تيريبل. ناري البنات المزوجين وعاد تكوني من بعد العلاقه الحميميه وتكوني ما عجبكش الحال ويطلقها بشي حزقه حامضه كيرتاح. خاصك تكون عندك شي بومب، ديك لا بومب سميتو لا كريمو طرشيها عليه يلا يفهم. نو مي اتوندي اللي مجوجه ما تقولش ما عادش هاد اللحظه هادي، ودابا انا تزوجت 3 فوا، عشت 3 فوا زعما واي ليه الاحراج بقى ليه؟ بتحطوا نفسكم في مواقف بايخه، واش انا صبرت وعطيتك شويه الامل وقلت لك واو سيتي بيان، ولكن انت نو سيريو سيريو تايمي كاسكو تايمي فريمون كونت اسكو تو تما حسيتي ما جبتي للدنيا خبار سيكو بصح نيت ما كاين والو، انا بغيت نعطيك شويه الثقه والامل في الحياه درت لك خاطرك، اما ملي كتصدق راه كتكون باينه.
خرج الزين ديالي. وتخيلي انت كنتي بخير مع راساتك، شاريه ابارتمون زوين ولا ساكنه مع داركم في الشاشه مع دوك العائله الطيبه القوي والحلوه قوي. لا سالات معايا وحده قالت لك ولي كيسالي وكيضربها بعصا. الا انت عمرك شفتي شي واحد ما دارش هاد انت كتخيلي بحال الافلام، غيبقى يبوس فيك يقول لك تو لا بلو بيل فوز اللي طرات لي في حياتي، وانتم هكا معانقين، ويبقى يقول لك وانت كتنعسي وكيبقى ملي كتحلي كتلقاه كيشوف فيك وكينوض يصاوب لك بلاطو وكيجيب لك تويكس مارس وكيجيب لك كيندر بوينو وورده. هادشي هادشي اللي كيصحاب ليكم اللي ما مجوجاتش، كتخيلوا هادشي. ربي ربي كتخيلوا هاد المواقف د الافلام، والله حتى كيكذبوا عليكم بالله. كاين في هذاك الاسبوع الفرس صافي، في هذاك الاسبوع ملي كتكوني باقا عزيزه بوتيتر. غالطين الدريات فيقوا بالناس والله، زعما اللي ما مجوجاش، اما اللي مجوجين كلهم ضاربهم تران في هذا الموضوع. قلت لك تخيلي عايشه في داركم بخير ولا ساكنه بوحدك، كنتي لي اونكور امور او ديبي صافي، وكيكون باقي ما شبعش منك. جيتي اون ترا ديكريغ لو بلاطو دو ماتان. يلا كتب، كتب البلاطو دو ماتان اش فيه. ربي كتب، قول لي في الاسبوع الاول، حيت هي غير سيمانه. pourquoi tu l'as fait c'était le premier les premiers moments. يلا انا بنت الناس زوينه 6 شهور ميم با، والله ما كاينه 6 شهور ديالي يجيب لك البلاطو ابخي لامور امبوسيبل. يمكن لي 10 بروميير فوا، ومن بعد مره من بعد طررر يقول لك عرفتي جيت تخو شربت كوكا بزاف، هي كتضريف. اون بارل دو فيول كونجوغال موجود. انا نقول لكم علاش كاين لو فيول كونجوغال، غنجيكم من الاخر. مادام كي بارل دو فيول كونجوغال tout simplement parce que les fausses idées reçues ou ce qu'on nous a inculqué ملي كنا صغار ou par rapport à la religion, c'est que quand tu te refuses à ton mari الملائكه كتهبط. قالوا انا ما متاكداش، الملائكه كتنعلك، والراجل الا بات غضبان على مراته و il est dans son droit de divorcer، il est dans son الا دار اي حاجه il est dans son droit، وعطيه وسكتي. سي لو فيول كونجوغال. وتقولي لاي حد يقول لك مالك الراجل هذاك خليتيه بلاش، هو يا خانز يا رجولته فيها عطب تقني كبير وغيبقى يمرمدك بودون 6 سوايع، انت خاصك تقيلي عليها. فهمتي؟ وتقولي ليه هو صافي يقدر شحال من حتى كلات العصا في بيت النعاس باسكو قالت ليه هو بركه صا مارش با، راه كاين مشكل خاصك الطبيب، ولا ما بغيتش عيانه دارني راسي. المراه المغربيه كتبقى تقول ليه دارني راسي حيتاش كيعيفها، حيتاش خيب، حيتاش تزادت فيه 50 كيلو، حيتاش فمو خانز، حيت هادشي كامل مني وقع. خلوني ساكته عافاكم، ما تجبدونيش هاد الموضوع. اوكي نرجع للبلاطو ديال الحب. Ok, omelette avec café sans sucre, jus d'orange pressé la première semaine en boîte. À partir du 10e jour, un croissant réchauffé au micro-ondes وقاصح. هذاك الكرواسون كضرب بيه خوك كيتفك. لا تنقادو المسائل. عطيه وطلقوه اش كدير ما فهمتش. نو دوي، لا ما نقدرش ندوي في هادشي، غدا نخرج في الجورنال. لا هادشي ما كاينش. الرسول قال لك خاصك تشاورها وخاصك تعطر. ولا كان فمو خانز والماتريال ما خدامش، هو باغي بزاف يخدم ليه الماتريال والماتريال عنده فيه مشكل خاصو الطبيب. هادشي راه كنضل نسمع العيالات كيهضروا عليه. كنبغيك وكنموت عليك بزاف بزاف بزاف، كتحمقيني طيرتي كطيريني المشيشه الغزاله، كنموت عليك بيدا ديالي على هاد الجمله هادي. tu comptes te remarier مالي خويا او اختي؟ علاش؟ يلا كنت قلت لكم جالسه هانيه داري فيها غير حويجات بناتي، عندنا الكيلوطات ما عندناش الكالسونات، طواليت نقيه كنسالي كنفركها راسي، بنتي لا الكبيره ولا الصغيره كيساليو كينظفوا، اللي رون شي حاجه كيقادها. الله كنتفرج في اللي بغيت، ما ينقر عليا مش مستحمله نفس حد تاني معايا في البيت. علاش
صافي الحمد لله، نحمد ربي ونشكرو. نبغي ندير اليوغا يجي يقول لي يبدا يدير الصداع ولا يهضر في التليفون مع محتوى ما يخلينيش نتكونسونطرا. انا في الدار بناتي كنقول لهم السقيل حتى وحده ما كتعاود الهضره، الدبانه ما كنسمعهاش. نو سلسله ديال الخطر وداكشي. انا ما كاينش شي وحده دارت الخطر للرجال في حياتها قدي. راه والله العظيم فئه كبيره، راه والله الا سا ميغيت با، وحق الله العظيم. انا رايي سا نو ميغيت با. كاين ولاد الناس تغامري معاه وتصبري معاه وتعيشي معاه وديري معاه الدراري مورا واحد 30 و 4 سنين، مرحبا ليكم نتوما. انا جون بو بلو، انا جو نون بو بلو. هي اصلا هكاك دايره غير السيمانه الاولى هو كيحبس. الحريه ما عندها ثمن. هذه لا فراز دو ما مامون. مجوجه بنتفليكس، خويا نضرب الصداق بنتفليكس، نضرب الصداق بالسبور اليوغا، ونتقدى داكشي اللي بغيت. اليوم والله ما بغيت ناكل، صوبت لي واحد داك الخبز جو سي واش كتعرفوا لو بان سويدوان، واحد الخبز كيتباع فيه الزرارع ليميتي لي سون غلوتين. واو، درت فيه افوكا مقطع طريفات. اليوم درت البيض السمان، حشت البيض، درت بيضات السمان من الفوق، بيمونت كاين. الله ما يجي يقول لي لا جيم با مانجي سا، tu peux me faire autre chose. non خويا je te fais rien. نوض قاعد تصوب راسك. او سي جو كومبرون با واي. ساليت ما بقاليش القانا، ما بقاليش الخاطر. جي